السلام خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. المهم اخوتي، عيش نهار تسمع خبار، عيش نهار تسمع خبار. والخبر ديال اليوم هو على واحد، لا نبدا بالخبر الاول، هو على واحد المغربيه، ما نقولش سميتها، واحد ال youtubeur مغربية عايشه في الامارات. هاد ال youtubeur المغربية اللي عايشه في الامارات هاجمات اسماء بيوتي وهاجمات نواره. كيفاش اخوتي وخواتاتي؟ انا ما نقول سميتها، راه عندها قناة في اليوتيوب ولكن ما بغيتش نقول سميتها، خليها. المهم نخاف لا ما يعجبهاش الحال ولا هادي، فهمتي؟ واخا هي هضرتها راه عندها الحق، في عندها شي حاجة الحق في شي هضره عندها، وكاين شي هضره اخرى ما عندهاش الحق فيها. ولكن واخا هكا كان انا نهضر وما نقولش سميتك، سمعتي اختي؟ راه تعرفيني ولكن ما نقولش سميتك، ما عليناش. هادي شنقول لكم، هادي مغربية في الامارات، كانت دايرة تيك توك، كانت دايرة تيك توك. هما يقولوا لها البنات، وهذوك البنات واللي عندها في التيك توك طالعين، قالوا لها راه جات اسماء بيوتي، راه جات اسماء بيوتي الامارات، سيري عندها، واش ما تستقبليهاش؟ واش ما تعرضيش عليها لدارك؟ قالوا ليها واش ما تعرضيش عليها لدارك، راه عندها les abonnés زعما وهادي وهادي، راه تقدر زعما تطلعك ولا تطلع لك القناة ديالك ودير لك الاشهارات وبزاف ديال الامور. شنو قالت ليهم؟ قالت ليهم انا جيت للمغرب، جيت للمغرب حتى حد ما سوق ليا. قالت لهم جيت للمغرب حتى حد ما سوق ليا، حتى حد ما عرفني، حتى حد ما عرض عليا، ودرت فيديوهات في المغرب حتى حد ما عقل عليا، ما عيط عليا، حتى انا كاع ما نحاشيها ليها. قالت ليها لهلا يطلع بوها هاد القناة، تهضر على قناتها، قالت لها لهلا يطلع بوها، هانيه انا ما نعرض عليها، ما نعيط ليها، ما شغليش ما بينيش وبينها، ما نعيط عليها ما والو. تتهضر على اسماء بيوتي. هما يقولوا ليها علاش ما مشيتيش عند نواره، حيت هي فاش جات للمغرب وهي صاحبة النواره. قالوا لها علاش ما مشيتيش عند نواره زرتيها في العروبيه؟ قالت لهم انا نواره كلمت ليها مع شحال من مرة، شي 10 د المرات ولا 20 مره، ولكن نواره ما تتجاوبنيش، ما جاوبتنيش. قالت لهم يمكن ما عرفتش النمره، يمكن ما بغاش تجاوب، الله اعلم، ولكن ما جاوبتنيش، صافي انا قطعت وماشي شغلي. سمعتيونا اخوتي خواتاتي؟ المهم هادي راه youtubeur مغربية عايشه في الامارات، ما بغيتش نقول الاسم ديالها، الله يعاونها والله يسهل عليها، هادشي اللي كاين. المهم اخوتي وخواتاتي، نجدو واحد ال dossier اخر ديال المصري محمود حجازي. هذا المصري هذا مصري الشحتاوي محمود حجازي. مال هاد الشحتاوي هذا؟ هاد الحسراف، هاد مساح الكابا، هاد الكديديب، هاد المنافق، الواقع هو هذا. هاد محمود حجازي، هاد محمود حجازي طلع قانتو غير الجزائر. انا ما عندي لا معاه ولا مع كراغله، ما عندي معاهم كاع كاملين. طلع قانتو غير مع الكراغله، مشى عندهم وبقى تيطلع قانتو حتى ولات عنده قناة فيها نص مليون، فيها 500,000 وغادا ل600,000 مشترك. هاد محمود حجازي هذا وكال الفول وكال البصله خضراء. المهم هذا شنقول لكم، داروا فيه خير وداروا فيه خير. شوفوا هاد الجزائريين الكراغله داروا فيه خير، وكلوه، شربوه، لبسوه، تهلاو بيه بالاموال، فلوس صحاح، فلوس الدنانير، فلوس صحاح. وحنايا تيقول لك حنا عديان، المراركه تيقول لك حنا المروك عديان وتتهلاو. ولكن عجبني فيكم محمود حجازي، عجبني فيكم باقي لدابا تيقول بكم وباقي لدابا تيخوركم بالرجوله، باقي لدابا تيخوركم. كيفاش اخوتي وخواتاتي؟ هذا محمود حجازي شنقول لكم، داير الواتساب ديالو، الواتساب، وتيهضر مع الدريات ديال الجزائر، الدريات، وتيخسر معاهم الهضرة لدرجة ولا تيتسمسر فيهم. كيفاش تسمسير؟ ولا تيعيط لصحابو في مصر. تيقول لهم الا بغيتيو شي جزائريه، فهمتيوني؟ خدامه ديك اللعبة ديال راكم عارفين، تيوصل لهنا لهنا، تيهضر معاهم، مع الدريات ديال الجزائر، مع القسطنطينيات ومع دوك الوهرانيات ودوك التخربيق، وداير مع صحابو ديال مصر باش يعرض عليهم هو يجيو للجزائر باش يدير مع شي علاقات وشي حاجه، علاقات غير شرعية مع جزائريات، ويمشيو في حالهم ويدوزو عطله، les vacances وروينه. وتيدير لهم بحال تيدير لهم الاشهار ديال السياحه، راكم عارفين السياحة ديال الفساد في الجزائر. ولكن عبر عليكم هاد محمود حجازي، عبر عليكم معلم محمود حجازي، عبر سي على الكراغله، وباقي لدابا تيطلع فيديوهات ديالو في الجزائر، باقي لدابا تيطلع عندهم. ما عندي ما نسالك محمود حجازي، ما عندي ما نسالك، تبارك الله عليك. كمل اتميم وكمل على شغلك، كمل على شغلك، عطي الكراغله، عطيهم، هما يستاهلوا، عطيهم عطيهم عطيهم، وتبرع لك في الجزائريات، خذ راحتك، حيت هادشي اللي يستاهلوا، هادشي اللي كاين. المهم اخوتي وخواتاتي، من بعد محمود حجازي، من بعد هذا ال dossier ديال محمود حجازي، شنو اكون نشوف شي dossier اخر بلاتي. كاين واحد حاتم عمور، حاتم عمور دار غنيه، حاتم عمور دار غنية جديده، vidéo clip جديد، وداروا مع واحد البطلة مغربيه، بطلة مغربية في ال vidéo clip. هاد البطلة هادي عندها انستغرام، عندها انستغرام ديالها بحال الناس، compte انستغرام، compte تيك توك بحال الناس. هاد البطلة هادي دارت التصاور ديالها في الانستغرام مع حاتم عمور، دارت التصاور ديالها مع حاتم عمور، هو يجيها هجوم كبير، قال لها اش هاد التصاور مع علاش؟ حيت مصوره معنقاه ديراكو ولاصقه فيه. قال لها وراه شنو هاد التصويره؟ وراه السيد راه مجوج، واش ما عارفاش مجوج؟ هادشي ما لاصقه فيه بحال هكا، قال غير تاكليه، حشمي على عراضك. وهي مخلات هذوك التعاليق وخلات كلشي، وقالوا عاوتاني العيب عليك حاتم عمور، ما كانش عليك تتصور معاها، ما كانش عليك هادي. المهم فضيحة بقلاقيل، فضيحة بقلاقيل، هادشي اللي كاين. المهم اخوتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم، تبارك الله عليكم، وديما بنات وولاد بلادي، وديما مغرب والصحراء مغربيه، وتندوف وبشار وسيرو وهران، كلشي ديال الله، تلمسان كلشي ديال الله، كلشي مغرب. وملكنا محمد السادس خط احمر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.